القصة ديالي بدات ملي تلاقيت مع مول ابرد كتاف في المغرب، كانت سميتو رشاد. طول العرض والارتفاع والمساحة والزين، كان ظهرو بحال شبه المنحرف، الفوق واسع والتحت ضيق، الكتاف قد الشواري ولكن عبارة عن كتل ثلجيه باردين. تلاقيت مع رشاد غير في الفيسبوك، وهذوك الملاقيات ديال الفيسبوك كاع ما تفرحي ليهم بزاف. انا كنت واحد الفتاة كنحوفر في واحد المخبزه خدامه فيها، ما عندي لا ديبلوم لا حتى حاجة، غير خشوني الناس المحسنين تما. كنت بنت واحد العائلة ديال الدراوش، با غير واحد الانسان خدام خدمة عادية، وامي ربة بيت، وعندي جوج خوتي داري وواحد اختي بنت. اختي كبر مني كانت مزوجه وساكنه نيت في دربنا. المهم واحد النهار كنت مسركله في الفيسبوك، وهذاك رشاد هو صيفط لي invitation. قبل ما ن accepter دخلت درت الطقوس المعتادة وقلبت على تصاورو، les amis ديالو، اش كيقول اش كي partager. ما عجبتني فيه حتى شي حاجة الا الشكل، الزين والطول وال moustache ديال الجدارميه. ايوا كانت هذيك هي البداية، و accepté تو السلام انت السلام انت لاباس عليك اش كتعاودي كذا كذا وداك التعارف. وانا نلقاه ولد مدينتي، يعني ماشي شي واحد بعيد، وخيرنا ما غيديه غيرنا. قال لي اش كديري في حياتك؟ قلت ليه خدامه في واحد المخبزه، وكذبت عليه وقلت ليه راه عندي ديبلوم ديال la pâtisserie وخدمت هنايا. المهم حنا في العلاقات ضروري نكذبوا شوية. سولتو انا شنو كدير في حياتك رشاد، وهو يبدا داك الموال. مع كتسمعي هذا الموال خاصك صافي ترجعي للور، ما كاين فين تزيدي مازال. قال لي وانا وكنت وما عنديش الزهر، ما كملتش القراية وساحرين ليا ومتبوع بالعين وكذا وما كاينش الزهر في هذا البلاد. غير تسمعي هذا الشيء bloquer سدي هذاك المشقوف وسيري تنعسي. انا لا، ما كنتش من العاكزين، وكنت كنسمع ليه وكنتصنت ليه وقلت بصح مسكين ما عندوش الزهر والبلاد ما عطاتوش وساحرين ليه ومتبوع. تقولي هو كريستيانو، ما تبعوش الناس حتى ميسي وتابعين رشاد بارد الكتاف. المهم بقى كيهضر معايا وكنتعاودو، تاكدت وعرفت انه بيطالي فاشل، عنده 29 عام. وبقيت كنسول وكنقلقل السوق، واش عمرك جربتي شي حاجة؟ واش بعتي في الفراشة؟ واش جربتي التقاشر؟ واش درتي كروسه ديال العصير؟ واش بعتي ال détail؟ واش درتي الميكا في السوق؟ واش جربتي داك؟ واش درتي طبله ديال القزبور؟ واش درتي الحوت؟ والو. داك الدري واش عمرو عرف اشنا هي سوق الشغل، ولا خدم ولا حرك كتافو. الخدمة اللي جبتها ليه ولا اللي سولتو عليها كيقول لي واش انا قريت تعييت وغنخدم هذيك الخدمة؟ واش انا ما رضيتش بصحابي وبقاو يشوفوني الناس عساس في هنايا، ولا خدام لهيه، ولا جا كروسه ديال ال dessert؟ كان حاط راسو وهلي فين حاطو، كان متكبر ما موضيه البحر، الكره الارضية ما تقدو حتى في التيمم، الزلط والتفرعين خلاها بوتفليقه. واللي سمع قريت حتى عيد ديك القراية ديالو دار niveau bac، ما جاب حتى الباك، ومشى دار واحد التكوين وشد الدبلوم في هذاك التكوين اللي لا علاقة حتى شي حد ما كيخدم به في المغرب. تلوحيه للكلب ويقول لك الكلب حاشاك. هذيك هي قريت حتى عييت، ما قالوها حتى الناس اللي عندهم الدكتوراه في الفيزياء النووية. المهم انا بقيت غادية معاه وكنهضروا، عطيتو النمرة ديال التليفون وبقينا كنجمعوا الليل والنهار وحبينا بعضياتنا الصراحة. واخا كاع هادشي كله عارفاكم غادي تدفلوا عليا وتقولوا لي المدلوله، هادشي انا عارفاه، انا غير كنعاود لكم القصة. حبيتو بعيوبه وحبني بعيوبي صافي. المهم انا كنت كنمشي عند اختي اللي مجوجه مرة وما كنت كنخبي عليها حتى شي حاجة، كانت بحال ديك صاحبتي اللي كنتعاودوا انا وياها كلشي منذ الصغر، وهي تقول لي هياتا ما كاين ساهيه في هذاك التليفون، غير كيجيك شي message في الواتساب وتبقاي تشوفي فيه وضحكه بوحدك، عينيك كيضويو وخنافرك تحلو، مع من كتهضري؟ وانا نقول لها واجي نعاود لك اختي ما جرى ليا. وجلسنا انا وهذيك اختي وكنتعاودوا، عمرت كاس تاعتي وحطيت شي مسمنات نتوما مالين الخير. قلت لها هذا رشاد تعرفت عليه، راه ولد مدينتي، شوفي التصاور. شافت اختي وهي تصدم، قالت لي تبارك الله الجمال هذا الرباني، اش منك يا moustache، اش منك يا كتاف، اش منك يا لباس، اش منك يا شعر، والحجبان تبارك الله تامري بهم جوج مخاد، السنينات مستفين والخنيفره بحال القميحه. قالت لي هي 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 واش هذا شي جدارمي؟ باين جدارميه. قلت لها لا جدار 50 ولا جدار 0.25. قلت لها اختي هذا راه ما خدامش، ما كاين لا جدارميه لا البوليس لا المرود لا العسكر، هذا كاع زهر فيا. قالت لي ايه، ومن بعد اش كيدير في حياته؟ واش عنده شي حاجة؟ واش حرايف فيه؟ واش وارث؟ واش عنده شي دار، شي طوموبيل؟ اش عنده؟ علاش انت دابا مصاحبه معاه؟ قلت لها الحب وصافي الغرام. قالت لي ياك الكلبة مصاحبه مع واحد ما خدامش بيطالي وعنده 29 عام، انت صغر منه ب10 سنين، عندك 19 عام ومدبر على راسك بعدا في المخبازه، على الاقل محيده لراسك الدل، وهو اللي راجل، اش كتسناي منه مازال؟ قالت لي عاودي شنو هي قصته، علاش ما خدامش، واش واقع، وعلاش انت زعما تصاحبتي معاه؟ قلت لها لا راه كذا وكذا وما جابش الباك ودار واحد الدبلوم وما خدمش وما عمرو ما خدم كاع نهائيا. قالت لي باش دا داك الدبلوم؟ قلت لها ملي كانت عنده 18 عام، ايوا دابا شحال عنده؟ 29. هكاك ما بانت ليه حتى حاجة، ما عمرو دار والو كاع. قلت لها ما عمرو ما دار والو وما كيرضاش، وقال لك قاري ما بغاش يخدم دوك الخدامي ديال الناس اللي ما قاريينش. طلع لها اختي الدم وهي تقلب، ولاو عينيها حمرين كيولولوا بحال الشيطان. قلت لها مالكي اصاحبتي تقلبتي لي هكا؟ اللي سمعك يقول انت ما عشتيش الحب والغرام مع راجلك، بحال الا ما عقلش عليك ملي كنتي كتهزي التليفون وتطلعي للسطح وتجلسي والبرد حتى كتجمدي وانت كتهضري معاه دي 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 دي، دي وانا حاضيه لك بالي طلع لك للسطح، نسيتي ايامك. قالت لي الهلا يحييك ولا يطول الزمان عليك تكوني بحالي. انا بعدا هذاك الا سهرت على قبله في السطح وشربت البرد وشربت الشتا وشربت الصهد وهضر معايا يستاهل، خدام وبدراع والحمد لله، وجا خطبني وتزوج بيا وحطني في دارو ولد معايا وليدات بالهمه والشان. كيتك انت اللي شاربه البرد على واحد ما يقدر يخلص عليك حتى الرايب بالسيرو خضر. قلت لها يا اختي شحال وليتي وكي دايرة مطماعه matérialiste، وليتي كتشوفي في الراجل غير يخلص عليك وكذا، وزيد راه انا خدامه ودابا يسهل عليه الله، المهم شوفي بعدا شحال زوين وحنين وكيبغيني وكذا وكذا. قالت لي زوين وحنين وكيبغيك؟ بالله عليك اش غيبغي فيك بعدا انت اولا وقبل كل شيء. قابلي راسك، يلاه خدمتي خسري شوية الفلوس على راسك، تهلاي في داك الشعر عشت بالله رجلي دايرة فوق راسك، شري حويجات قدي وجهك، سيري ديري غير شي soin لهذاك الوجه. الناس عندهم les points noirs وانت عندك الثقوب السوداء، من هنا كنشوف فيك النقاقب كحلين في نيفك. سيري شري l'écran ديال الشمس وجهك ولا مدادي بالتصبغات، وحيدي هذاك moustache ستاتي ودوري شوية بالحالة، وبدلي هذاك اللباس كل نهار غادية بنفس اللبسه، كل نهار نفس اللبسه، حفظوك الناس بحال عساس القبوره. قلت لها ياك اختي كاع هادشي مخبياه في قلبك من جهتي وساكته على دقتك، كاع هادشي عارفاه. قالت لي ايه كاع هادشي عارفاه وما عمرك ما جبتيني باش نقولوا لك، بقى لك غير التصاحيب والحب والغرام. اش خصك الدبانه الدبليج والمكانة، اش خصك برطال الخاتم والخلخال. نوضي بعدا ديري داكشي اللي كيديروا الناس وكوني بنتك البنات، عاد تقلبي على التصاحيب. هذاك بعدا كنت صراتو شي وحده كاع ما يشوف فيك نتيا، الرجال داوهم لالياتك اللي مهلين في راسهم، وبقى لك انت الشياطه البيطالين فين ما كان شي هبيل عنده 30 عام ما خدامش غيشوف غير شي وحده بحالك نتيا تفورني عليه وتخدم عليه. اعطاتني اختي داكشي اللي ما عمرني توقعتها تعطيه ليا، ما رضيتش في بلاصة راسي، جالسة وكنشوف فيها وهي كتعطيني عدت الكلبة. قلت لها بالناقص من هذا الكاس تاع اتاي ويا هاد المسمنات بالناقص ديتي هي الشهية، انا اختي غنوض نمشي غير للدار. قالت لي معلوم ما غتعجبكش هضرتي، بغيتيني انا نمشي معاك في هواك ونقول لك اياه مزيان تصاحبي معاه وخرجي معاه وجلسي معاه وضيعي ايامك مع واحد ما خدامش كاع، ما خدم هو هادي 11 عام يخدم دابا، هاد غيبقى يتسنى شي هبيله بحالك ميؤوس منها تزوج به وتخلص عليه وتخطبو وتشري ليه الخاتم وتسكنو وتلبسو وتبقى تشري ليه الحوايج وتعطيه باش يقاد ال moustache. قلت لها هاني مشيت اختي الله يعاونك بالسلامة عليك. قالت لي الموش طابع حتى لقاع البحر. قلت لها البحر تغرقي فيه ان شاء الله، وسديت الباب بالجهد وهبطت في حالي كي الكلبة. هزيت تليفوني وحليت الكاميرا وكنشوف في وجهي كنقلب على داكشي اللي قالت لي اختي، وانا نلقى فعلا les points noirs الثقوب السوداء، ولقيت ال moustache ستاتي وواحد البشرة كي الحلفه. انا فعلا خدامه مده هادي وما عندي لا écran ديال الشمس لا كريم مرطب لا كريم مقصح، شعري فيه جميع الالوان من ديك الحنة اللي كانت كدير ليا امي مني كانت عندي 7 سنين، الى داك ال décapage اللي درت ليه ملي كنت مراهقة، الى الصباغه الكحله باش صبغته، كلشي مخلط فيه ما شاد حتى شي اتجاه، هائج الى قليل الهيجان. قنعتني الهضرة ديال اختي واحد شوية وكنقول هذا اللي زوين بحال هكا وكان خدام كاع ما يديها في وحده بحالي انا، كون راه مشى عند شي وحده لالاتي ومولاتي ومهليه في راسها والزين والاناقه واللباس، علاش جا عندي انا ودوا معايا وقال لي كنبغيك وبغيت تصاحب معايا؟ حيت هو فاشل وحتى شي وحده ما غادي تقبل عليه وما خدام وما عنده والو. ياك المراة كتقلب في الراجل على الخدمة وعلى اللي يكون قاد بالمسؤولية، والراجل كيقلب على المراة الزوينة. علاش هذا كيقلب عليا انا وانا كنقلب عليه؟ حيت انا حتى واحد ما قابل عليا وهو حتى وحده ما قابله عليه، صافي وطاح الحك وصاب غطاع. ياك المراة كتقلب في الراجل على الخدمة وعلى اللي يكون قاد بالمسؤولية، والراجل كيقلب على المراة الزوينة. علاش هذا كيقلب عليا انا وانا كنقلب عليه؟ حيت انا حتى واحد ما قابل عليا وهو حتى وحده ما قابله عليه، صافي وطاح الحك وصاب غطاع. وبقيت كنفكر راسي بيقول بوم، كنقول لا هادشي ما يصلحش ليا، لا عاش ولا كان نبقى انايا مازال صغيرة وعندي 19 عام، يلاه قلت بسم الله في الحياة، ونتصاحب مع واحد كبر مني ب 20 عام ولا 30 عام ولا 50 عام، ما خدام ما ردام، اش غيدير ليا كاع؟ فين هما الخرجات اللي غنخرجوا؟ فين هو فاش غيشري ليا شي حاجة ونفرح؟ فين هي فاش غنمشيو نجلسوا في شي بلاصة ويخلص عليا؟ ايوا لا واه، هذا غير ال minimum ديال ال minimum. وانا نقول صافي والله حتى نبلوكيه، والله لا باقي دويت معاه ولا هضرت معاه، اختي عندها الحق وما كاينش اللي يبغي لك الخير قد اختك وامك. مازال انا كنهضر ودايره النفس وطلعت خنافري للسما، وهو يطلع لي واحد ال message في الواتساب كنبغيك حبيبه، وانا نلقاه هو رشاد هو اللي كاتب لي كنبغيك حبيبه، وانا نضحك واحد الضحكة ديال الراس مشوط. نسيت ديك الموعظة اللي دارت لي اختي، ونسيت داكشي فاش فكرت وتاني بالضمير، وداكشي كله مشى في مهب الريح ورميتو في عتمة النسيان. وبقيت كنفكر وكنقول لا واخا هكا كيبغيني وكنبغيه، والحب قدامه كيهون كلشي، والحب كاين. وبقيت كنفكر كاع دوك الحكاية اللي سامعه ودوك الافلام فاش مفرجه ديال ديك اللي كتكون لاباس عليها واميره وبنت الامير، وكتزعط في شي واحد اللي ما خدامش كاع ومقرد، وهكاك وكينجح الحب ديالهم. وسقطت هذاك الخيال على الواقع ديالي وقلت عادي يقدر يصدق. يوم مشات الايام وجات الايام، وبقيت انا ورشاد مصاحبين مده 6 اشهر مورا هذاك الشيء. وهذيك 6 اشهر اللي هي نص عام دايما كنخرجوا انا وياه، فين ما بغا كنمشيو نجلسوا. وليت انا هي الراجل في العلاقة والسي رشاد هو الاميرة المدلعه المدلله. فين ما جلسنا يقول لي ما عنديش الزهر، كون دابا كنت خدام كون راه انا اللي كنخلص القهاوي، كون راه كنشري لك les cadeaux، انا والله الا حشمان منك. دايما يهزني ويحطني بهاد الهضرة. فين ما مشينا ناخذ اللي خدينا انا اللي كنخلص دائما. ومن اجل حفظ كرامة الوجه ديالته كراجل كنت كنشد الفلوس ونعطيهم ليه، سواء تحت الطبلة سواء نحطهم ونقول ليه هزها وخلص انت السرباي باش ما يقولش راه هذه كتخلص على هذا كتخلص عليه صاحبته وهكذا. فين ما تشهى شي حاجة يقول لي الله يناكلو هنا الله يناكلو لهيه. شوفي يا حبيبه ديالي هذا الشيء كله غادي نعوضو لك ان شاء الله. ايه بصح انا ما كنتش كنمشي انا وياه للبلايص الغاليين بحكم اننا غير واحد البنت درويشه وخدامه غير في المخبزه، كنتخلص غير واحد 2000 درهم في الشهر، ولكن واخا هكا كنت كنخسرها عليه. كاين مدلولات وكاينه انا، كاينه ديك رئيسه وزراء الدل وجيت انا وخديت لها المنصب، انا هي الامبراطوره ديال الدل. انا اللي كيجيو عندي المدلولات للبيرو وكنكاشي ليهم الشهادة ديال الدل، انا اللي كدوز مني ايديا. ايوا صافي دازت الايام والشهور وكنلقى راسي ما كنستافد والو من هذيك العلاقة، ما حساش براسي مرتاحة ماشي سعيدة. البنت واخا هكا كتبغي الشخص اللي معاها تحس به راجل وتحس بالانوثه ديالها، ولو غير دوزو من حدا شي محلابه وياخذ لك غير رايب، ولو غير يشري لك بيمو ديال درهم، ولو غير شي 2 دراهم ديال الزريعه وتقول شوف سي بلاصة تاكلوها، دفل عليا ندفل عليك ديك الزريعه تتكملوها، المهم تحسي به راجل. البنت واخا هكا كتبغي الشخص اللي معاها تحس به راجل وتحس بالانوثه ديالها، ولو غير دوزو من حدا شي محلابه وياخذ لك غير رايب، ولو غير يشري لك بيمو ديال درهم، ولو غير شي 2 دراهم ديال الزريعه وتقول شوف سي بلاصة تاكلوها، دفل عليا ندفل عليك ديك الزريعه تتكملوها، المهم تحسي به راجل. ماشي كاع انا نبقى نفوري 100% حتى الطوبيس انا اللي كنخلصو. ما جاتش وما جاياش كاع، وطوالت 6 شهور واخا نكون واكله الصابون البلدي، واخا يكون ساحر ليا جنافو على داك ال moustache ديال الجدارميه. ايوا صافي ندخلو الدل غير على ال moustache ديال الجدارميه، انا عندي ال moustache كبر من ديالو. مرة كان كيجيني هاد الاستيقاظ ديال الضمير. اختي كانت مرة كتعيط ليا وتدوي معايا، ولا الا مشيت عندها وكتقول لي مضرة ياك ما طحتي ثاني في شي بارد الكتاف مثلج الكتفين، كنقول لها لا اختي ما كاين والو. وفين داك moustache جدارميه؟ كنقول لها ويلي هذاك منين امتى قطعت معاه العلاقة وحبست. مالي اختي مدلوله؟ لا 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 عاش ولا كان اللي غنخلص عليها انا ولا اللي غنتصاحب معاه هو ما خدامش، انا غير ساكته وكنكذب. كنت واحد النهار من الايام جالسة عندها، كان الزمان نهار الخميس، وانا نهار الخميس اللي ما كنخدمش وكناخذ jour de repos من المخبزه. جالسين هو يجيب لها راجلها الكتالوج ديال افون، قال لها هاكي الا بغيتي شي حاجة. كان راجل اختي مدلعه على اخر، واخا كان واحد السيد اللي خدام خدمة بسيطة وعلى قدو، ولكن كان ونعم الرجل، يجيب لها الكتالوج يتقدى ليها، يديها للحمام ويجيبها، وكيقول لها ما تمشيش لهذاك الحمام ديال 16 10 دراهم وداك الشيء، سيري الحمام ديال 100 درهم يحكوا لك وتجي حتى انت كي العيالات. كان راجلها في شكل، وكنت بحال اختي يكون واهلي، ولكن الصراحة هي كانت ديما عاطيه القيمة لراسها ومهليه في راسها وعايشة الدور ديالها كأنثى، ما كانتش كتصر عليها اللي كان ظريفة ودرويشه وكلشي، ولكن كانت عايشه الدور ديال المراة، ما عمرها كانت عايشه الدور ديال الكلبة بحالي. داكشي اللي عطى راجلها حتى هو الفرصة باش يعيش الدور ديالو في العلاقة ديالتهم كرجل. المهم ما عليناش، انا هادشي استفدت غير من بعد الملاحظة، وكنشوف الناس وكنسمع العباد الله واستفدت هادشي، وبغيتكم اخواتاتي تستافدوا وما تكونوش بحالي. شحال من وحده دابا كتصنت ليا وتقرصت وكتخلص على راجلها على صاحبها وتشري ليه ودير ليه ودي باش تباني زعما ماشي matérialiste وبنت الناس، راه في الاخر غتجيبيها غير في راسك، وهو كاع ما غيحترمك بهكاك اللي كديري. المهم لالا ما عليناش، شدت اختي داك الكتالوج وبدات كتختار، هذا عكر، هذه ماسكارا، هذا بارفان، هذا bain douche. وانا نقول لها راني كاع نشوف هذاك الكتالوج، شكون كيجيب لك هذا الشيء؟ قالت لي انا كنعطيه لراجلي، واحد السيدة معاهم في الخدمة هي اللي كتجيب، دايما كيجيب لي داكشي اللي خصني. قلت لها واخا تعطيه لي نبيتو عندي نشوف غير شي حاجة. قالت لي اخيرا خاصني نزغرت ملي وليتي حتى انت تاكتيفات فيك الانوثة، وليتي حتى انت باغا تشري الماكياج تهلاي في راسك وشي رويحه ولا شي حاجة، وانت غير غادي هكا كي العسكري. قلت لها صافي راه وسكتي دابا. عطاتني داك الكتالوج ومشيت للدار، وانا كنت كنقلب على شي ريحه اقسم بالله نشريها لهداك رشاد. شحال من وحده دابا ما غتيقنيش وغتقول لي هادشي بزاف على الدل وكذا وكذا وما يمكنش و impossible، لا غنقول لكم c'est possible. شديت داك الكتالوج وسهرت عليه الليل كامل ما غمضش ليا الرمش، بقيت كنشوف الحاجة اللي ما غالياش بزاف وما غاديش تقصحني واللي غنشريها ليه وغنعطيها لاختي، وخفت اختي تعيق بيا الا شافتني شريت ريحه ديال الدراري غتعيق بيا، خاصني نشوف شي قضية. وانا نقول غنشري شي حاجة ليا وشي حاجة ليه باش اختي ما تدي ما تجيب. وإلا قالت لي ديال من هاد الريحة ديال الدراري نقول لها ديال شي صاحبتي في الخدمة. صافي بقيت سهرانة كي الكلبة بحال غدا غادي ندوز الوطني. وفي الاخر وانا نختار واحد الريحة ديال الدراري. اختاريت هذيك Black Suede ولا Black Suede ولا ما عرفت حتى نقراها، ديك الخضرة عجبتني بزاف وقلت هذه هي اللي غتجي مع سيدي رشاد. اختاريتها ليه وانا نختار لراسي واحد الكريم ديال اليدين وكريم ديال الوجه. ما عرفت هذاك الكريم ديال الوجه واش écran ولا كريم ديال الليل ولا ديال النهار ولا انا غير خططت وشفتو رخيص وقلت هذا غير باش اختي تسد عينيها وما تقولش راه كذا وكذا. صافي وانا نجمع ديك la commande وقلت غدا غندير لاختي ملي تجي من الخدمة ندوز ليها الكاتالوج، ودوزت ليها الكاتالوج وديت ليها من المخبزه واحد ثلاثة petits pains باش تسكت وعطيتو ليها. قالت لي اش اختاريتي؟ قلت لها اختاريت الكريم ديال اليدين وواحد الكريم ديال الوجه واحد البارفان ديال واحد صاحبتي اختي صدعتني عليه، قالت لك بغاتو لراجلها. قالت لي يا خيار اختي ولاو يا اختي كيشريو الكادوات للرجاله. قلت لها انت تشوفي اختي هاد المدلولات. قالت لي صافي راني نشوف، وهي تشوف داك البارفان وشافت داك الكريمات. قالت لي واش هاد الكريمات اللي بغيتي انت؟ قلت لها ايه. قالت لي ولكن هذا ديال الوجه راه عيان، اختاري شي واحد اخر. قلت لها لا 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 صافي خلي غير هذاك. اختي خبيرة حيت هي ما خلات داكشي كله، واخا داكشي على قد الحال Avon Oriflame داكشي غير ديك la gamme البسيطة، ولكن المهم ما مخلياش عليها جهد، مجربه كلشي تبارك الله. شدت داك الكاتالوج وصيفطته مع راجلها وبقيت كنتسنى واحد السيمانة دازت عليا بحال عام البون، حتى جات وقالت لي جي دي داكشي ديالك. قلت لها وصلت الريحة، الله نسيت بلي راه قلت لها راه بغاتها غير صاحبتي. المهم مشيت خديت الريحة وخديت دوك جوج كريمات وديتهم للدار وخبيت ديك الريحة اللي يشوفها با ولا شي حد، وحطيت دوك الكريمات ما عمري درتهم، ما عنديش هذيك الثقافة اصلا، ما مولفاش. وبقيت كنتسنى فوقاش ندير شي rendez-vous مع رشاد باش نعطيه ال cadeau. تلاقينا انا وياه، قلت له هو الكبيده، قال لي نعم الشحيمه. قلت له راه جبت لك واحد الحاجة زوينة وبغيت نعطيها لك. قال لي شوفي انا ما مصدومش فيك وانت ديما كتصدميني وديما كديري معايا وهذا الشيء غنعوضو لك. وبقى كيهضر شي سيمانه. قلت له صافي غير دير شي وقيت نتلاقاو فيه. صافي تلاقيت معاه وعطيتو داك البارفان وتصدمت، حيت كاع ما دار حتى شي رد فعل زوين ما والو. بقى كيقول لي داك الموال ديال انا ما خدامش وانا ما عنديش الزهر وانا اللي خصني نبقى نجيب لك les parfums وكذا وكذا. ما رشها ما قال لي حتى زوينة ما والو، دارها في الجيب ديال الجاكيطه وزاد مع الطريق. صافي ودرني قلبي انايا كمراه وكبنت وكأنثى كنبغي نحس بالاطراء ونحس ب la reconnaissance ونحس بالانسان كيشكرني على شي حاجة على الاقل، ما يجيب لك ما يشكرك الا جبتي ليه. صافي درني قلبي، تفارقنا ومشى هو في حاله ومشيت انا في حالي، وجلست عند واحد السناك تغديت عنده واحد الساندويش حيت اصلا ما غدياش من نهار كامل ما كليت والو. وبقيت جالسة وكنفكر وحسيت بالحزن وقلبي ضرني، وكنقول لها جابت اختي الخبر لهذا الشيء اللي كندير غتلوح راسها من السطاح، وهذا الشيء اللي انا غادية فيه ما plan ما والو، ما حشومه هذا الشيء كاع اللي كندير، حتى شي وحده ما ترضى لراسها هذا الشيء اللي انا حاطه فيه راسي. راه قلت لكم مرة مرة كان ضميري كيفيق، ولكن دغيا كينعس عاوتاني. المهم مشيت للدار واستمرت حياتي كما ديما. واحد النهار من الايام جات اختي لعندنا، جلست معنا شوية، وملي كتجي ملي كتبغي تنعس كتنعس معايا في بيتي، في البيت فاش كنعس زعما. صافي ونعسنا انا وياهم مجمعين كالعادة، راسي حدا راسها وكندويو، وبقينا كنهضروا هاد الريحة زوينة، هاد الماكياج زوين، هاد العكر زوين، هاد كذا، الهضرة ديال العيالات وديال البنات. وانا نقول لها عرفتي ديك الريحة ديال Avon ديك الخضرة واعرة صاحبتي، عرفتي رشاد عجبات وكنشمها فيه فنه. وهي تقول لي قلت لها الريحة اللي خديت من عندك لرشاد ونسيت بلي راه كاذبة عليها. قالت لي يا رشاد مستجن مازال كتهضري معاه داك الفاشل. قلت لها لا ما كاينش والله اختي، لا راه لا راه غير عجباتو كذا. بقيت كندخل ونخرج في الهضرة، حصلتني قالت لي راه التليفون كذابه. قلت لها لا كيفاش راه التليفون واش حنا بيناتنا هادشي؟ قالت لي اقسم بالله الذي رب لا رب سواه ما تعطيني التليفون نقلب مع من كتهضري ما غاديش نقرا ال conversation غير نشوف. هي تنوض دابا نمشي بحال نعيط لراجلي يجي يديني. قلت لها فرعتينا راسنا بهذاك سليمان القانوني ديالك، راجلي سيري دابا نيت. قالت لي راه الا مشيت نساي واش عندك اختك الكبيرة. صافي بقات عليا وسمعت امي تقرقيب وجات امي مالكم ياك لاباس بغيتو تجمعوا ليا الجيران. قلت لها والو غير مجمعين. مشات امي تشد اختي التليفون ديالي قلباتو ولقات رشاد جوج قلوبه. قالت لي كتهضري معاه وهي تدخل conversation. قلت لها راه الزمر جبت لها التليفون ولقات الحب والغرام واخا هكاك. بقى فيها الحال بزاف وقالت لي اش هاد الشوهه كديري راسك، اش هاد الحالة، انت اكبر وحده في المغرب مطيحه الدل على راسها، اش هاد الشيء كديري، واش انت عند مور الرجال، واش انت هبيله، واش هذا. بقات كتعطيني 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 حتى قلت بركة. قالت لي ما لقيتي مع من غير هذا كرداسه الشتا. كرداسه الشتا هي اخنز حاجة، ديك الكرداسه اللي كتشاط في السطاح كينساوها الناس حتى كطيح عليها الشتا. ومعاه هي كرداسه فيها اللحم، كيطيح لها الشتا، كتغسل ديك الملحة، كدود وكتخناز حاشاكم. قالت لي انت هي كرداسه الشتا. ايوا عطاتني حتى ما لقيت مازال فين نزيد. كرفصات لي الحالة وبقينا الليل كامل وحنا كنتعاودوا. قالت لي غدا غتحبسي هادشي، غدا غادي تعيطي ليه قدامي وغتقولي اش كاين اش كاين اش كاين. عست عليا ولغت ليه ما مشاتش. قالت لها امي، قالت لي الصباح مع الصباح غادي تمشي ولادك قاريين. قالت لها لا غير خليني في الدار معكم مازال واحد النهار. طلعتني للسطح وقالت لي لا شدي التليفون عيطت ليه دابا. كنصوني عليه وهو يجاوب الو. قلت ليه رشاد، قالت لي يلاه هضري. شوف قلت لي نساني عليك وما عمرك مازال تدوي معايا وكذا وكذا وكذا. شوف قلت لي نساني عليك وما عمرك مازال تدوي معايا وكذا وكذا وكذا. بقى فيا الحنانيه وتخلعت وجاتني صعيبة. قال لي علاش؟ وهي راه مقرياني داكشي اللي خصني نقول ليه. قلت ليه شوف انت ما خدامش وما عندك حتى شي امل، وانا دابا 6 شهور وانا معاك غادي ل7 شهور ما درتي حتى شي حركة، ما حاولتيش تخدم، ما حاولتيش تلقى راسك حل، ما كذا ما كذا. الله يعاونك، انا ما عندي ما ندير بك، انا نستاهل ما احسن واسمح ليا. ياكي وانت كل بحالك بحالهم طماعه وسيري طيط وسيري. بدا كيخسر الهضرة، تصدمت فيه. قطعت التليفون وجلست فوق ديك الحجرة فاش كانت اختي كتجلس تهضر مع راجلها قبل ما يتزوجوا. كنبكي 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 كنبكي. قالت لي زيدي، لا زيدي بكي، زيدي ندبي وجبدي حنوكك وبكي مازال بشي حاجة اخرى من غير عينيك. قلت لها انا يا اختي دغيا. قال لي الكلبة سيري طيط سيري طيط بنت الطيط. توقعتهاش منه. مشات 6 شهور على عيني ضبابه. قلت لها قولي الحمد لله، راه كان بحالك كضرب 6 سنين 4 سنين 5 سنين، جاتك غير في 6 شهور وفريحه وداكشي اللي كنتي كتخلصي عليه هانيه. المهم كانت هذيك هي النهاية ديالتي مع رشاد، وتسدات هذيك الصفحة وما عمرو دوا معايا ولا دويت معاه. وبقيت كنتبع في اختي في داكشي اللي كتقول لي والنصائح ديالها، وزيراتني ديال بصح. وبقيت خدامه في المخبازه وقالت لي اجي ديري معايا دارت. قلت لها ما عنديش الفلوس وكذا وكذا. قالت لي ياك ساكنة مع دارنا، ياك ساكنة في الدار وكتاكلي وكتشربي ما كتخلصي والو، با ما كيشد من عندك حتى ريال، شحال كتخلصي؟ 2000 درهم، وعاد يعطيني منها 1000 درهم كل شهر، بزاف ما نقدرش. وهذا زيراتني وبقات كتشد من عندي اختي كل شهر 1000 درهم وكتخليني هكاك، وكتمشي معايا كنشري داكشي ديال ال skin care وتهليت في وجهي وتديني للطبيب ديال الجلد وشعري، وتعلمت نشري الحوايج، وتعلمت من اختي كيفاش نكون انثى بحالها. هي واخا ما كانتش خدامه وكانت غير كتقرا، ولكن كانت دائما مهليه في راسها، كانت كتقاد ضفيراتها الصبيغه ولو غير ديال 6 دراهم وتبقاش بلاش. المهم طورت حالتي بزاف، وليت عاطيه لراسي القيمة كامراة وكأنثى، وليت فرحانة في حياتي ملي عشت داك الدور اللي خلقني الله باش نعيشو. كاع البنات اللي خدامات معايا كيلاحظوها فيا، كيقولوا لي يا اختي تبدلتي، ما بقيتيش غير غادية بحال عبد القادر، وليتي يا اختي انت كتهلاي في راسك وكذا وكذا. وهذه هي القصة ديالتي وهذا الشيء اللي وقع. وشكرا لكم بزاف على الاستماع، وكنوجه واحد التحية كبيرة لاختي اللي ان شاء الله غادي تسمع القصة.